يا زلمة. محمود مش سحبات يا ابوي، اوعى طلع سحبات. قوم يلا قوم دمك يا عمر. عندنا شباب رجال. يا عمي يمكن حرمت علي خواته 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 مثل خواته بس عندك خيبات. ماشي يا عمي، بده هي قدامه بده. الله يرحمه. مش هم عارفين. اديني كريك، اديني كريك.